عدي هاي. تعال عدي الخشب. تعال ليش؟ هروح عند راعي الغنم اللي هناك ده. تعال لا ما تمشيش على ال امشي في مكان نضيف، امشي في مكان نضيف. يا عم ممكن يكون ده ممنوع اصلا. يمشي كده يا عم. تمام. لا لا يعني شويه عند رجلك كتير. صاحب الغط ايه؟ هشوف المنظر ده. تعالوا بصوا على ده، اتصوروا عندي. جميل المنظر ده. انا عارف انت سرحان في ايه. سرحان والله يا مستر. ده بس باشا خلي بالك. والله العظيم حاجه في قمه الروعه. حاجه جميله جدا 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 والله. ايه مبسوط باليوم النهارده؟ مبسوط بالنهارده. جميل والله ان انت جبتنا من المنطقه ديت، يعني حلو قوي. المناطق كلها خضره وروعه جميله والاجواء البحر، ويعني احنا الظهر دلوقتي وكاننا احنا الساعه 5 الفجر. ده حقيقه. ما شاء الله جميل والله بجد. لا هولندا القديمه جميله جدا، طواحين الهواء المدينه القديمه حلوه قوي. حلوه، وتسلم ذوقك والله على تنظيم رحلتك كده. حاجه جميله والله. الله يكرمك يا استاذ عمرو. الله يسعد قلبك وايامك والله بجد. انا ببقى مبسوط لما تكونوا انتم مبسوطين، ده حقيقه. الحمد لله. لا الحمد لله والله. لا كل حاجه انت ما شاء الله بتمشيها بدقه كويسه، يعني بتيجي بتحاول بقدر الامكان تسعد الناس اللي جايه هنا، يعني ما شاء الله يعني حاجه جميله تحفه والله. الحمد لله. الله يسعد قلبك وايامك كده دايما والله. وان شاء الله مش اول مره ولا اخر مره يعني. لا ده اكيد. ان شاء الله هنيجي مع بعض تاني باذن الله. ان شاء الله. بس انا بردان قوي، بردان قوي. عندنا سقعه فعلا. هو برد جدا. درجه الحراره النهارده 7 8 في المترو، جاي لنا 7 8 في المترو. 7 في الجو برد. هم احنا في مصر بيستغربوا احنا لابسين شتوي، ما يعرفوش الدنيا هنا عامله ازاي. لا الجو هنا برد برد برد. ده احنا كده لسه ما دخلناش في الشتاء. ده احنا في شهر واحد لما بنبقى رحلات راس السنه، وفي شهر واحد الجو بيبقى ساقع جدا، تلج بقى بينزل، بس صراحه بتبقى تحفه. والله انا نفسي برضه يا مستر سيد والله، يعني لو في ايه حل عندنا في السكن ولا حاجه نجيب بطه من ده. ايوه البطه الهولندي ده. ايوه نجيب بطه زي ده كده ونفشوها في البيت. واعمل لكم شويه رز بشعريه كده هتبقى جامدين. ممنوع ده هنا خلي بالك. لا ده ممنوع ده. هنعمله زي محمد هنيدي. عملت في الريش دويته. اوكي سوري. كل ما تسخن اقلع. انت تعبان؟ لا حريت شويه. مجريني كلي. يلا بينا. يلا عشان لسه المدينه طويله. بس خليهم يتصوروا هنا شويه كده. تيجي العرض؟ مستر هاني. جود مورنينج. يلا بينا.
يلا. صباح الخير عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده انا قلت اخد الجوله وغير شويه من الاجواء واوديهم الريف الهولندي، يشوفوا الريف الهولندي واستمتعوا بالاجواء الصباح. يعني المنظر لوحده يعني ما يتوصفش. انتوا شايفين معايا البث، حبيت اعمل لكم بث مباشر. منظر لوحده جميل جدا، الريف والمرعى والخضره والبيوت وصنع الجبنه صراحه حاجات جميله جدا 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 جدا. صباح الخير عليك يا استاذ عماد. استاذ هاني، ايوه. الاستاذ انور معانا يعني. ايوه يا استاذ هاني، صباح الخير عليك يا استاذ ابو مالك. اللهم امين يا رب، اكرمنا ويكرمكم جميعا. الجو تحفه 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 صراحه، يعني ما يتوصفش. الجروب كله ورايا متجمع ورايا. احسن حاجه ان هم مستمتعين صراحه، الحمد لله. يعني لما هم يكونوا مبسوطين انا اكون مبسوط جدا. مش عايز اطول معاكم، استمتعوا كده بالاجواء الريف زي ما انا بستمتع انا والجروب. وبرده اللي عنده اسئله يقول لي وانا معاكم. الافلام بتاعتكم عامله ازاي؟ حبيبي ارماني، صباح الخير، عامل ايه؟ اخبارك ايه يا استاذ ارماني؟ اخبار فرانكفورت وماينز على حسك ايه؟ ايه رايك في الريف الهولندي؟ ايام ان شاء الله. هو اللي هروح المنوفيه ان شاء الله. صح يا مستر؟ اكيد طبعا. تعمل لي ديسكاونت ولا حاجه؟ ايوه صح صح صح. طب يا عبد الله ان شاء الله نظبط لك ورقه وتطلع معايا يا استاذ عبد الله. الخرفانه اهيت تمام، بصور للناس والحله هناك اهيت. لو كده نعمل بقى غدا. لا ايوه خرف موجود. عبد الله شايل معاك؟ عبد الله شايل اكيد سامعك بس ولا حاجه. باعت لي كومنت دلوقتي ان شاء الله يا عبد الله باذن الله هكون معانا الرحله الجايه بامر الله. جاهز بس حاجتك كده والنيه، وان شاء الله مستر سيد مش هيأثر معاه. لا هنلف ونرجعوا تاني ونتمشوا هنا عشان نشوفوا بقى مصانع الجبنه ونخش ندوق. احنا نيجي هنا ما ندوقش؟ ينفع الكلام ده؟ عايزين ندوق طبعا. عايزين ندوق طبعا. استاذ حازم ان شاء الله باذن الله تطلع معانا طالعه ان شاء الله. استاذ مؤمن طبعا اكيد. استاذ مؤمن رحله جايه هتكون معانا فيها، عايزين نظبط رحله على راس السنه. Más o menos preguntar ahí. Martes, miércoles, jueves. رحلة شهر 12 ان شاء الله هبدأ اعلن عنها، اقول لكم البرنامج بتاعها عبارة عن ايه وهعرفكم باذن الله. عايزين نشوف اراء الناس. طب نعمله كده ايه؟ اراء تحبوا تطلعوا فين في راس السنة؟ اكتبوا كومنت تعليقات، وعلى حسب اكبر بلد الناس موافقة عليها هطلعكم فيها ان شاء الله. اوكي هنرجع. شوفوا يا شباب، عايزين تروحوا فين؟ ما اكبر تعليق الناس هتقول عليه طلعكم البلد ان شاء الله. صباح الخير عليك يا استاذ وليد. استاذ مؤمن بيقول عايز يطلع المانيا.
ربنا يبارك لك يا استاذ مؤمن، ربنا يعزك يا رب على التعليق الجميل ده. طيب ممكن تدينا اختيارات؟ طب اقول لكم اختيارات. ممكن نطلعوا فيينا النمسا، وناخدوا معاها مثلا بلد من المانيا ميونخ او برلين، وكمان ممكن لو حبيتوا تروحوا بلجيكا وهولندا برضو اوديكوا. عايزين تاخدوا معاها جوله برضو في توزندورف ممكن. معانا ناس بتقول عايزه تطلع اسبانيا، وممكن نخليها اسبانيا بس، او نخليها مثلا دي رحله مثلا هنقول فيها النمسا وميونخ مثلا او برلين وبلجيكا وهولندا، وممكن نضيف لها ايه دوزندورف. دي بلد. بص الطحونه دي عامله ازاي. الاختيار الثاني ممكن نقول اسبانيا بس لوحدها، برشلونه بقى ونلف في اسبانيا شويه. الاختيار الثالث ممكن نقول ايطاليا، ميلانو مثلا وروما، ونضيف ليها الكومو، وداخل معاها سويسرا. دول اختيارين، شوفوا انتوا بقى عايزين تطلعوا ايه وقولوا لي. ابو مالك عايز يطلع ايطاليا، ماشي يا ابو مالك. عبد العليم عايز يطلع المانيا، وكان معانا استاذ مؤمن كان بيقول عايز يطلع المانيا. نشوف اراء الناس. انا عايز اقول لكم ريحه الجبنه في المكان ده رهيبه رهيبه، ريحه جميله جدا جدا جدا. هنا مصانع الجبنه كلها، مصانع الجبنه كلها اللي بيطلع منها على العالم كله يعني. هولندا معروفه بالجبنه بتاعتها. Chainsaw. Did he like set it to a certain depth? هنفكر نقول لحضرتك ماشي معاكم. استاذ عماد عايز ايطاليا. انا واخد معايا المانيا في 3/12 باسبور ابيض، تنصحني بايه علشان اخد التاشيره؟ على حسب وضعك، على حسب وضعك الاجتماعي والمالي تظبط الملف بتاعك. ابو مالك والله تشرفني يا ابو مالك، ان شاء الله تطلع معايا حضرتك والناس اللي معاك كلها باذن الله. Ci va una vita fuori, invece quelle lì le metti dentro. Vendono dorate fuori. ربنا يبارك لك يا رب، ربنا يبارك لك يا رب. عبد الله بيقول له موز عندك حلوه. الله يهديك يا استاذ عبد الله، ربنا يبارك لك يا رب. هم الاوروبيين معروفين ان هم حلوين. هم الاوروبيين استاذ عبد الله معروفين ان هم حلوين يعني. حبيبي يا جو عامل ايه؟ ربنا يبارك لك. برنس هولندا، لا انت طالع جاي تبقى معايا بقى، انت هربت مني في بالليل. المره الجايه مش هسيبك في رحله راس السنه، تبقى معايا في رحله راس السنه. يلا نلف ونرجعوا. لسه زي ما انت شايف كده برضه. بس مفيش جديد. قدام بقى اللي عايز يشتري، يلا بينا ماشي. بتشتري منين؟ من هنا ولا ما في في محلات بيبيعوا هنا اهي، في محلات ناس بتبيع قدام. بقول لك اوكي ماشي هنطلعوا. يلا هم فين كده؟ هم ورا. حبيبي يا جو، ربنا يبارك لك يا جو. شكرا على ذوقك يا استاذ جو. حبيبي عبد الله، ربنا يبارك لك يا رب، ده نورك. لف وارجع تاني، لف وارجع تاني. خلاص الناس عايزه تدفع من حد تاني. ما دي برضه مصانع زي ما انتوا ماشيين كده. زي ما انتوا ماشيين كده. ده مصنع ولا متحف؟ فين؟ اللي في وش هناك ميوزيوم. تعالى نكملوا لحد عنده. اعتقد يعني. انا اللي بشيل بقى، اقول لهم لو عايزين تكملوا انا معاكم. جو انت هتطلع معايا رحله راس السنه، انا مش هسيبك.
اكيد التاشيره بتاعتك لسه فيها شويه تقريبا يعني، ولو مش شويه لو ما فيهاش وقت ده نجيب لك تاشيره تانية يا مستر جو. حبيبي يا استاذنا، ده بنورك والله، ده بنورك. ايوه في متحف هو يلا هو يوم النهارده يوم. يلا هو النهارده يوم. كمل. يلا بينا. ده كلام اللايف. اتفضل. تعالى هاني. تعالي هاني. استاذ هاني بعلق لك، خلي بالك على البث. احنا شاهين. لا استاذ هاني. استاذ هاني حبيبي يا عم هاني، انت علقت لي هنا. ها حبيبي يا جو حبيبي. مستر مشيرة، صباح الفل. انا صاحبة فكرة مدينة الطواحين النهارده. ايوه. الجو تحفة جدا جدا جدا، والمدينة رهيبة بجد. ايه حلوة رأيك؟ قوي. إيه لا رأيك؟ الجو روعة روعة روعة، واليوم حلو كمان. الحمد لله. يلا بالتوفيق، مستنيينكم الرحلة الجاية ان شاء الله. انور من الناس المحترمه استاذ عبد الله صراحه، اللي معايا في الجروب يعني، حقيقه صراحه. تعالوا يا شباب، مين عايز انا معاكم، محتاج نصيحه، محتاج استشاره، انا معاكم على الهوا قبل ما اقفل. اللي لسه ما قدمش على التاشيره وعايز يقدم معايا عشان يطلع معايا رحله راس السنه ان شاء الله يبعت لي، وهتواصل معاه واقول له ايه نمشي في الاجراءات دي ازاي بالظبط. ايوه يا ابني سيب البطه هتتحبس، هنتحبس عم انور. انت منشر على البطه من ساعه ما جيت انا عارف. يعني نتغدى بط يا خرفان. ايوه حبيبي يا استاذنا، ربنا والله انا بحبك في الله. ربنا يبارك لكم يا رب جميعا. طيب انا هقفل معاكم البث بقى عشان ابقى مع الجروب. انا حبيت افتح كده لايف كده ربع ساعه كده ولا حاجه. طبعا احنا لسه هنستمتع في المكان ونخش بقى المصانع ونشوف مصانع الجبنه بتتعمل ازاي، الاجواء بتاعتها. هحاول اصور لكم فيديوهات مش بس، وانزلها لكم على الصفحه باذن الله. سلام ليكم جميعا. انور استاذ انور عايز اخد بطه يا خروف، نروح نتغدى بيها النهارده، هيحبسنا. تحياتي ليكم جميعا يا اخوانا، وربنا ييسر لنا الحال ليا وليكم ان شاء الله. واي حد عنده امنيه باذن الله تتحقق اسعى لها عشان ربنا يكرمك. السلام عليكم.